ست فناجين من ماركة الغرفة الإماراتية، ست فاخر للمحبين الكشتات وسفر الرحلات، شي حلو مرتب لشرب القهوة وشرب الشاي، وهمين تجي بالسعة 80 مليلتر، ومتوفر 4 ألوان عندنا، أحمر، أصفر، أبيض، وهمين أبيض ويا خطوط حمراء. ما شاء الله شي مرتب. تجي داخل جنطة مالته، مصنوع القماش خارجي مصنوع من اكسفورد خشبي، وقماش داخلي كلش حلو يتحمل صدمات وهم من غبار ما شاء الله، وهم من لون اصفر كلش فاخر ما شاء الله، تصميم كلش مرتب. اللي يحب قعدات عربية او كشتات ويحب يشرب قهوة فهذا الست انسب شيء لك ما شاء الله. متوفر 4 الوان، تقدر تختار حسب ذوقك، وهمين متوفر كميات، وبالسعر سعر واحدة فقط 20,000، وحياكم الله.